شوفوا لي هاي الشجرة، سبحان الله، انا كنت متخيلها شجرة بنص مشبك، طلعت هاي كلها شجرة واحدة من جوا لي فوق ولهنا، حتى ورد بيها اشكال مختلفة. هسه هذا شكلها الثاني، بيها الصغير مثل هذا وبيها الكبيرة مثل هاي. هاي عمرها 35 سنة واسمها الكاميليا. هاي الزيتونه عمرها 120 سنة. هاي الزيتونه المنشأ مالتها اسباني وتعتبر من النوادر بالعراق، هم بيها اشكال مختلفة، يعني اسعارها تختلف حسب الاحجام وحسب العمر. هاي الشجرة اسمها ورد القهوة، شو يابسة ليش ما بيها خضار؟ ترى بنبات اللاجستروميا انه هو يورد فقط بدرجات الحرارة العالية. شوفوا بيها هذا الشكل وبيها هذا الشكل على شكل كرسي. هاي نبتة موسمية، تخضر بس بالصيف، بالشتاء هيك يصير شكلها. صدقون هاي الشجرة هي نفسها هاي الشجرة، بس هاي مسوي لها نحت وهاي السوالف، وهاي باقية على الطبيعة. اتحداكم جيل التسعينات تعرفون هذا شنو. هذا الزعرور كان موجود بحدائق اهلنا، غابة الليمون الايطالي. اقل شجرة موجودة هنا عمرها 45 سنة، هاي تحمل بالسنة مرتين. وهاي اشجار اللالنجي، شوفوا اللالنجي هنا كله رايد. قسم النباتات الظلية، اكثر من 300 نوع نباتات نادرة وبمختلف الاشكال والاحجام والالوان. هاي الصبيره تقريبا طولها مترين، ومختلف انواع الصبيرات والسايكس والنافورات. تصميم وهندسة الحدائق، واي نباتات غريبة ومعمره تلقوها يم مشتل بيروت، اللي صايرين بنزله جسر ساحة بيروت.